العمر. الجميع يغادر دون أن يحدث شغبا، فلماذا تغادر أحلامنا الحلوة هكذا دون أن تتحكم بلعبة الوقت التي نلعبها؟ لماذا؟ جميع الأشياء متناثرة هنا وهنا وهناك، وهناك العديد من عبيد الحب يتجهون إلى كل الدور المهدمة والمهجورة، معتقدين أنها معابد للتنسك وتأمل الذي مضى وانقضى واندثر. حقا كانت الأهواء خبيثة في تعاملها مع الأنقياء، وذلك من خلال أن تزجهم بصدامات طويلة ومؤلمة تجاه بعضهم. كل اللصوص تشربوا ينابيع القسوة والظلم إلا هؤلاء، فرحوا على ما هم عليه. إنهم ضحايا البدل الضائع من العمر المتبقي إزاء العالم الذي شارف على الفناء. الراحلة. أعرف أن الضياع وراء تشردك. أتعثر بشتائك دون موعد. تلتقين بأرقي، هو ذا مقيم في كوخ شتائي يشرب من في حنينك ببرودة أعصاب. أقابل وجه تلك الراحلة ببطء خلفي، ترق لضمي وحينا تقسو وتبتعد، تطير كخيالي ولا تعرف إلى أين. من ملاريا الحنين. أشعل شمعة جديدة في هذا الظلام، أتحداه بأغنية أو صرخة كي لا ينام مطمئنا أو يغادر هادئا. سيدعو كل العاشقين أن يناهضوا الليل بجنون حتى يجددوا أحزانهم ويشعلوا فتيل حرائقهم. لن تعيش جذور العشق ما لم تنتفض لتغتال الأعاصير والظلام والأشباح برعب عشق لا يتلاشى بل يتشظى. وحده. الهواء ثقيل خارج الغرفة. أشعة الشمس تحاول أن تكسب معركة أخرى ضد البرد. وحده ذلك الحب من لا يتجمد مثل رخام الأرصفة، فلا يكتفي بغناء بل يحاول أن يعيش صمت الهواء بثقل الحنين للضياء. الكتابة. أعاني رحيل الحب في هذا الوجود. العالم رهين الاندثار. الإحباط يساور خيبتي. الحنين يسرق ميلاد ذاكرة توقفت ولادتها بهدوء. كل رتيب يتبعثر. الحزن ضيف أزلي يمتشق دائما أصابعنا التي تظل تكتب. الحيرة ترتديني مذ كنت طفلا. الشمس تكتب عني بصمت مريب، والقمر لا يحرك ساكنا بعدما قام الليل بذبح قلبي. الوحدة تأكل بشراهة عالية كل قصائد الجميلة، تنسف كل قلم ينتظر أناملي. شقائي يخطف ابتسامة النور من عيون الضباب المفقوعة. القلم الباكي يفتح فنجان غربتي ويحطم نوافذ وعدي. كل ما أكتبه أعانيه، كل ما لم أكتبه يخنقني. الكتابة. أعاني رحيل الحب في هذا الوجود. العالم رهين الاندثار. الإحباط يساور خيبتي. الحنين يمزق ميلاد ذاكرة توقعت ولادتها بهدوء. كل رتيب يتبعثر. الحزن ضيف أزلي يمتشق دائما أصابعنا التي تظل تكتب.
الحيرة ترتديني مذ كنت طفلا، الشمس تكتب عني بصمت مريب، والقمر لا يحرك ساكنا بعدما قام الليل بذبح قلبي. الوحدة تأكل بشراهة عالية كل قصائد الجميل. الدهشة من هذا الصقيع النفسي الذي لا يزول حتى بمجيء عطارد نحو داخله. رغم أن الصمت يردع ضجيج الحياة، رغم أن الضباب يسافر بي، لا ترحل الأسماء المملة من قتامة السجلات التي تتربع بغبارها سرير الذاكرة. الحصار أدمن المرح حولي، يؤسفني ذلك الفرح الغارب عن أجزائي. كيف احتضر سريعا بينما كان يطرق بابي. الوجود، من وجودي، الذات هي التي تحترق. ما شأني بذوات الآخرين؟ ربما تتداعى روحي بسببهم، لذلك لم أرغب الاقتراب من شغبهم، فهم خلاصة تعبي. لقد فقدت أجمل تنهداتي جراء تنهداتهم. أعماقي مجنونة تهمس بلا معنى. تهادن الضياع وتسبح في بحر الهذيان لتغرق هناك دون ما جدوى، دون ما نجدة. الروح، سأراقب سيل صراخي عله يتوقف ويأخذ استراحة ومن ثم يتابع، لا مشكلة. رموشي يتسلقها النعاس، قلبي ينبض بخجل العذراوات، صداع الرأس يسيطر علي، والروح تعاني الصمم. الشتاء، أدمن الشتاء لعابه الجاف، فتسلق شفة الزمهرير ليأخذ قيلولة على قمته. الطيور، تسافر الطيور المهاجرة كل خريف لتلتقط أخبار العاشقين في أماكن أخرى أكثر دفئا وأمانا وحرية. ليلة، في ليلة سوداء أعلنت قديسة السلام عن عشقها المحبب رهين الأديرة اللعينة. الطفل، أعلن الطفل الرضيع عن تفاؤله حين سيكبر، وأعرب عن تفاؤله وأمله في تغيير العالم وقلب نظام حكم الزمن. وعندما سمعت الأوساط المراقبة طموحاته خشيت كثيرا من مغبة هذا التفاؤل الأعمى، فمات الطفل قبل الأوان، ولا تزال حقيقة موته مجهولة. المشرد، لا يمكن لهذا المشرد اللاجئ أن يفعل شيئا، أو يعدل ويرسم، أو يدعو ويتآمر، أو يغير ويلعب في خارطة الدول ومصائرها ومستقبل أقاليمها، بل إنه مجرد متسول أو حارس مرابط في بوابات الحدود الحزينة. السنة الجديدة، الذين بكوا في العام الماضي سيفرحون هذا العام، الذين عشقوا العام المنصرم سينسون في هذا العام الذهبي. توقعات الأبراج لهذه السنة. دموع، أفهم سر حزنك، أنت والألم ولدتما في ليلة واحدة، لذلك كانت دموعك مطرا غزيرا يبلل خديك، وذلك المنديل الشفاف الذي بين أناملك يكاد يحتضر هو ذا الآخر. لقد رسمت على جسد الأحزان لوحات غزيرة المعنى، وكتبت على بلور النافذة مشهد لقاء تحت المطر. بماذا تفكر البنفسجة التي تراك لأول مرة؟ ماذا ستكتب الدروب عنك؟ لمن ستحتفل غدا في عيد الشموع المضيئة؟ لقد رسمت في فوضى هذا اليوم لوحات جرح غائرة في جبين الغابات البعيدة، حيث أن المطر تسرب بنعومة إلى شعرك كي ينعم باستراحة قصيرة قبل أن يلامس الأرض والتراب. أحبتك الطبيعة فوضعتك ملكة على عرش الفضاء لتكوني سعيدة، لتراك الطيور قبل أن ترحل. كيف ستصدق الليالي
أنك بدأت تثيرين هواجسها التي باتت تشتعل في قلوب النجوم العاشقة. كيف ستكتب عن ذلك لتبوح به إلى الكون؟ عرفت كيف تنتقيك، عرفت كيف تنتقيك كوجع حقيقي. ودموعك، أوه كيف بإمكاني إقناعها بالتوقف عن المسيل من عينيك لتسيل بدلا عنهما من عيني. نهاية. كأن الصفحة لم تعد تتذكر كثيرا مسيل دموع القلم فاستسلمت لنسيان عميق. كأن الصفحة بدأت تزيد صمتها فلم ترغب بملاطفة أقلامنا المتطفلة المرتجلة المزعجة لنومها الهادئ، وهي تمضي في سلوك طريق أيسر في التعامل مع الكلمات. ألغت جميع تأشيرات الدخول إلى أرجائها، والآن بدأت بمداهمة الكلمات وإخفائها. هذه هي نهاية الكلمة والقلم والوجع الإنساني. شجاعة. الشجاعة هو أن نركب أحصنة الصراخ كي ندرك أبعاد الرفض ونتعرف الحقيقة. الجبن هو أن نخفي رؤوسنا بجوار مؤخرتنا